سلام، مرحبا بكم، مرحبا بكم معنا زبايننا الكرام في live جديد مع محل جابر ماركيز. كيما قريتو رانا جبنا لكم اليوم les plateaux miroir، يعني اللي بزاف demandيتوهم منا، راهم دخلوا بزاف تاع les modèles، بزاف تاع يعني غادي يدخل هذاك ال carré المدور، les jeux de pièces، les jeux par pièce، كيما بغيتو يعني. سلام، مرحبا بكم. سلام سلام، كاش promotion راهم عندنا هنا des prix بزاف شابين، يعني رواحوا اكيد يعجبكم الاسعار اللي رانا دايرينهم لكم. هل عندكم égouttoir sur aiguille؟ لا ما كانش. انا نقول لك انت اللي تعرفي تهدري ما شاء الله، هلا اللي ربك ربي يحفظك، صحيتي، مرحبا بك عندنا. سلام، كاش promotion كيما قلت لكم دايرين بزاف هنا des prix، يعني بزاف صوالحهم هنا prix هبال، ما تلقوش بلاصة واحدة اخرى بالسعر كيما السعر اللي رانا دايرينه لكم. porte-épices s'il vous plaît، صح ما كاش مشكل. من فضلك ورينا الطاجين الابيض اللي فيه ال doré والغرافه تاع اللبن اللي كيفه. لا هذاك الطاجين كمل ما بقاش. ما نطولش عليكم، ثاني بزاف صوالح دخلوا. نبدا لكم هنايا بالكيسان اللي دخلوا تاع لاف. لاف كيما على بالكم la marque made in Turquie، بزاف راهم دخلوا فيها كاع les modèles هنايا كيما راكم تشوفوا. دخل فيهم les verres à ballon من الكبير حتى للصغير، كاع les dimensions، plusieurs modèles. نبدا لكم هنايا بهذا الموديل اللي راه هنايا. كاين هذا الموديل هذا دي 77 ونص صغير، شوفوا فيه من الكبير حتى للصغير، شوفوا فيه الكبير المتوسط والصغير، فيهم كاع كيما راكم تشوفوا كاع les dimensions. الصغير هذا دي 77 ونص، 6 6 pièces، هادو كاع نوريكم منا كاع ينباعوا بالسته. كاين هذا ثاني 140، شوفوا هذا 140، كاين هذا وشوفوا كاين هكا منا هذا 85، 85. كاين ثاني منا هادو ثاني، شوفوا كيفاش شابين هادو 60. كاين هكا هادو les jeux بال doré، هادو يديروا 115، 115، 115. ثاني فيهم les verres à ballon تاعهم، les verres à ballon تاعهم هادو 130، 130. ثاني فيهم هكا الصغار، فيهم الكبار، الكبار هما هادي، شوفوا كاين الصغار كاين الكبار، هادو 132، 132. كاين ثاني هاد الموديل منا تاع ال verre à ballon، شوفوا ثاني فيهم كاين هكا الصغار 85، كاين هكا هادو 90. كاين ثاني هاد الموديل ثاني، شوفوا كاين plusieurs modèles كيما راكم تشوفوا. كاين هذا 82 ونص، كاين هذا 82 ونص، كاين هذا 93، وكاين هذا 95، كاين هذا 95. يعني كيما راكم تشوفوا من الصغير حتى للكبير. كاين ثاني من les modèles، شوفوا ثاني هادو ثاني بالستة، هادو يديروا 58، كاين هذا تاع 70، كاين هذا ثاني 70، هادو 70. كاين ثاني هاد les tasses، شوفوا يجو 6 pièces، يديروا 39500، 39 ونص، 39 ونص. كاين هكا لي جو باليد وكاين لي جو هكا يديروا 65 و 65 ونص، 65500 هادو لي جو هكا سام. كاين ثاني هكا هاد الموديل، شوفوا كيفاش باب هاد الموديل، شوفوا هذا يدير 49000، هذا يدير 49، 49. voilà كيما راكم تشوفوا فيه هنايا. شعل les thermos blanc بال doré، دوك نعطيك الموديل ما كاش مشكل. نزيد نكمل لكم. شوفوا كاين ثاني هكا هذا الموديل تاع saladier، شوفوا هذا دي 56000، 56000، 56000 هذا 56000. كاين ثاني هاد les verrines اللي بزاف راهم يحوسوا عليهم، هادو يديروا كاين هكا بال six، هادو كاين بزاف اللي سقسونا شي يديروا فيهم، كيما par exemple ما زمزم، ولا par exemple كنتو عندهم fiançailles، ولا يديروا فيهم الحليب تاع العروسة ولا كاش حاجة. هذا بالنسبة اللي سقسونا عليهم كيديروا بهم، وكل واحد يعني وكيفاش يخدموا بهم، يعني كاين plusieurs idées. Donc هادو يديروا 42,5، 42 ونص 6، 42 ونص ل6. كاين ثاني هكا هادو 50، شوفوا هاد la forme هادي 50 6. كاين هكا هادي 48 ونص 6. شوفوا كاين بزاف تاع les modèles. كاين ثاني هكا هادو 46,5، 46,5 6 pièces. نزيد نكمل لكم. كاين ثاني هاد les tasses à thé، شوفوا كيفاش شابين بزاف، شابين يجو هكا 6 en couleur. هادو يديروا 130، pardon، هادو يديروا 120، 120، هادو 120. كاين هادو اللي جايين بال rose، شوفوا كيفاش شابين، style تاع الترك ثاني بزاف شابين. هادو يديروا 130، 130، 130. الله يبارك، الله يسلمك، مرحبا بك. كاين ثاني هكا هاد الموديل، شوفوا كيفاش شباب هذا. هادو بزاف اللي يحوسوا عليهم، هادو pour café noir، تدخل غير pour café noir، ما تدخلش pour café au lait بالنسبة اللي كانوا يسقسونا. هادو يديروا 98، 98. كاين ثاني هاد les tasses à thé، شوفوا style تاع ترك، شوفوا كيفاش شابين ثاني. هادو يديروا 87، 87، 87. هاد ثاني هاد les mini cloches ولا les sucriers اللي كانوا يحوسوا عليهم راهم زادوا دخلوا، شوفوا راهم disponibles، راهم disponibles عندنا في ال magasin وعندنا quantité كبيره. يعني بزاف اللي كانوا يسقسوا يقولوا لي حنبوك خلينا نخاف نجي نشري وما نلقاش ولا. نفرحكم ونقول لكم باللي راهم disponibles، راه كاين quantité كبيرة ان شاء الله كاع تلحقوا تدو كاع راكم دايرين. شوفوا هادو يديروا 25، 25 ونص، 25 ونص. كاين ثاني les carafes هادو 39,5. كاين شوفوا هاد la carafe اللي دخلت، كاين اللي تجي هكا بال blanc، كاين اللي تجي بال gris. هادو يديروا 27,000. كاين بال rose يديروا 27,000، هادو 27، يديروا 27. كاين ثاني هكا، شوفوا هادو يديروا 22,500، 22 ونص. هاد les boîtes هادو يديروا 22 ونص. toujours ثاني la marque لاف، toujours la marque لاف. نزيد نكملكم. شوفوا ثاني هاد الموديل تاع ال plateau miroir، غادي نوريكم منا هاد les modèles. كاين ثاني بزاف تاع les modèles واحد اخرين. يعني نبدا لكم بهاد الموديل، راكم تشوفوا جاي ovale، يجي فيه deux pièces. هذا جاي بال doré، هذا يدير 615، 615. كاين ثاني هكا، شوفوا هاد الموديل، هذا ثاني يجي deux pièces، يدير 680. فيه ال argent وفيه ال doré تاعه، فيه ال argent وفيه ال doré، فيه ال argent فيه ال doré. كاين ثاني هكا، شوفوا هاد ال bonbonnière اللي دخلت جديده، شوفوا كيفاش شابه. كاين هكا هذا الموديل، كاين هكا هذا يدير 450، بزاف شابه بزاف classe، تحطوها الصالون ولا هكا، شوفوا بزاف شابه، ولا ديروها cadeau ولا. كاين هاد ال argent تاعها، هاد ال argent دير 400، 400، وهذه 450. شوفوا هذه فيها اليدين. شوفوا ثاني هاد ال service تاع اللي دخل، شوفوا بزاف شباب، شوفوا يجي به بالبلاطو تاعه، شوفوا كيفاش، شوفوا هاد ال détail اللي فيه هنايا. Pardon. وهذا ثاني شوفوا هذا يعني تقدروا تسقلوه، parce que كاين اللي تخاف تقول لك نشريه يخاف يتصدى لي ولا كي نغسله ولا، alors هذه تقدري تسقليها وتغسلي برك هذا، وما نقولوا زعما من بعد يعني بعد الشهر ولا يتهرس لك كاس ولا، هادو ينباعوا parce que في هذا يقعد لك كاع لا تهرس لك الكاس ولا تقدري تشريه وتعاودي تبلاصي له هذا، parce que هذا ينقلع وتقدري تغسليه facilement. Bon شوفوا شوف sucrier وال plateau تاعه يدير 680، هذا 680، 680. عندك الصوت دائما ناقص، بالك من راه الغاشي ولا دوك نزيد في la voix باه تقدري تسمعيني. Bon ما قادش نزيد في la voix parce que الناس قاعدة تشوف فيا. هذا يدير 680، 680 فيه 14 pièces. كاين ثاني هكا هذا ال doré، هذا ال doré. Sinon شوفي بالك في ال volume تاعك راه ناقص، possible ثاني ال volume عندك راكي منقصت له. وكاين هكا في ال doré هذا يدير 720، هذا 720 ثاني فيه 14 pièces، فيه ثاني 14 pièces. Voilà كيما راكم تشوفوا. نزيد نكمل لكم نوريكم les modèles تاع les plateaux. سمحولي. بغيت نوريكم ثاني هذا الطاجين اللي دخل، شوفوا هذا الطاجين اللي دخل معانا. كاين هكا هذا تاع 22 سنتيمتر يدير 250. كاين هذا تاع 24 سنتيمتر يدير 280، وهذا تاع 26 سنتيمتر يدير 294، 294، 294. نزيدو نكملو. ويكم دروك les modèles تاع les plateaux noirs. Bon، يسمحوا لي، على بالي بلي راني la photo راها تروح هكا parce que الغاشي. غادي نوريكم les modèles. Bon، مازال ما دارلهمش les prix parce que غير دروك حطيناهم، من الغدوه ان شاء الله غادي كاع نديرو لهم les prix ونحطوهم في story. غادي دروك برك نسيي نوريكم برك غير les modèles. Bon، شوفوا كاين هكا هذا الموديل. شوفوا هادو كاع des plateaux miroirs ينباعوا par pièce. كاين هذا، كاين ثاني هكا هذا الموديل، كاين هذا. شوفوا، bon، من الغدوه ان شاء الله، parce que غير دروك حطيناهم، من الغدوه نكونوا دايرين les prix. هذا فيه الصغير تاعه وفيه الكبير، فيه الصغير وفيه الكبير. كاين هذا ثاني، هذا ال rond فيه الكبير وفيه الصغير. شوفوا هذا الموديل، شوفوا هاد ال détail اللي فيه هنايا بال noir. كاين هكا، شوفوا هاد ال porte-gâteau هنايا. شوفوا هذه ثاني كيفاش شابه، بزاف شابه هذه. كاين هكا هذا الكبير، كاين هذا الموديل. مازال كاين ثاني d'autres modèles نزيدو نحطوه، مازال كاين موديل واحد اخر، les modèles واحد اخرين نزيدو نحطوهم لكم. Bon، تبعوني parce que كاع les modèles اللي وريتهم لكم دركا غادي كاع نعاود نحطهم لكم في story. Bon، دركا رانا وصلنا لنهاية ال live، نقول لكم بسلامه وتهلاو في رواحكم. كلشي الصوت والصوره، الصوت والصورة parce que سمحوا لي parce que الغاشي ما قدرتش نوريكم غاية الغايه، mais غادي كلشي نعاود نحطها لكم في story، كلشي نعاود نحطها لكم في story. يعني ما تزحفوش ولا حاجه، اللي ما شافت حاجة ولا même هاد ال live نخليه لكم enregistré. دروك نقول لكم بسلامه، نقول لكم ان شاء الله يدخل عليكم العام الجديد بصحة وعافيه، تكونوا كاع مع كامل حبابكم. ان شاء الله نفرحوا بهذا العام الجديد، ان شاء الله يروح علينا هذا المرض ويكون حاجة جديده، دخله جديده، حاجة مليحة لينا ان شاء الله كامل لينا ولحبابنا. بسلامه، bon week-end.